وواحد قاعد شد صف. يا ناصر، يا ناصر، ارجع تاني، ارجع شد الصف، ارجع شد الصف، ارجع. ودي برا شد الصف. يا ولادي شد الصف خير ما يا اخي. يرحم والديك يا عم المثل. الله يعيب عليكم والله. شنو مش عباد نحن قاعدين. كم جو دخلوا، كم جو دخلوا، كم جو يمكن دخلوا. تعالي جاي ارجل منا هو. يا ولدي بربي عاونونا شوي. بربي والله بدال يمشي ودخل. صدقني ثم 20 واحد. هذه مش انا نعمل، هذه اللي عملوا الانتخابات خمم في الداخل ما خممش في الصف. ما تكون الناس اي نزموا انتم الصف اخويا، نزموا الصف. نزموا الصف ولا خروه. ما دخلوش، ما دخلوش عليهم المعاق والله صح. شوف على الصف هذا ماش نظام في الصف. 8 من 8 تاع الصباح شاد الصف هنا، يجي واحد من بعضه ويدخل قبله. ما علاش نعرف يجي من داخل. تو يجي ما غادي يدخل الصف، يجي ما غادي يدخل ونحن قاعدين واقفين عليه. أنا انتخبت توا وانتم؟ أنا انتخبت. أنا انتخبت وإن شاء الله يا ربي كل تونسي يمشي ينتخب. أنا خويا راني انتخبت. أنا اليوم فرحانة برشا لأنه هي أول مرة نمشي ننتخب فيها، خاطر قبل ما كنتش مقتنعة بالانتخابات، وعلى ذيك اليوم أنا أول مرة وفرحانة برشا وإن شاء الله زينة وقهوة. إن شاء الله يجينا رئيسنا باهي، وإن شاء الله تونس جديدة تولي بالقدا. إن شاء الله نقعدوا حيين، إن شاء الله نشوفوا ما خير ما هكا. والله أنا فرحان برشا اللي باش نمارسوا ونعيشوا في حياة ديمقراطية بعد 23 سنة من الديكتاتورية. إن شاء الله يا ربي الانتخابات تتعدى في أمور طيبة، وتربي أنا نأمل خير اللي باش تتحسن الأوضاع وباش تولي الظروف طيبة طيبة جدا. شعوري نحس فيه سنة أول عام ننتخب، بالرغم عندي عامين حق الانتخاب وما انتخبتش خاطر كنا عارفين النتيجة، لكن السنة تبدل كل شيء اللي هو النجم، ومعناها نعرفوا النتيجة كان في الليل ومش متوقعين حتى واحد باش ينجح، لكن الإحساس هذا ما نجمش نحكي لك عليه هكا. الواقع تونس باش تعيش خير وأمان كبير، خاطرنا عملنا ثورة ناجحة وبإذن الله باش تشدها رجالها وتونس رجعت نتاعنا، ويلا شمروا على ذراعنا.